يا مية هلا برمضان ويامه، يا مية هلا ويا مية هلا ويا. رمضان كريم. طبعا اليوم احلى فطور انا وزهوره وهذا رمضان الحلو. طبعا اليوم الوالدة سوت لنا مقلوبة وراح نقلبها قدامكم. طبعا التمن احمر وهسه نقلبها ونشوف الطعم شلونه. يا الله يا الله، تعالي زهوره، تعالي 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 تعالي، دقي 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 دقي، تعالي دقي دقي. هسه نقلبها، بس هي كلش حارة. نقلبها ونشوف الطعم شلونه. شوف اكل الوالدة طيب، طبعا طيب كلش طيب. يا الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. بعدها البوتيته لازقة عيني، وهاي هنا المقلوبة مثل ما تشوفون. هسه نقلبها، دنا بالكاميرا، دنا دنا دنا. طبعا مقلوبة دجاج، هذا فخذ وهذا صدر مال دجاج. الله، شوف الدخان. طبعا رمضان كريم. عشان ذوق زهورة حبيبتي. حار حار. طبعا الطعم كلش كلش طيب. عاشت ايدك يمه، هاي اكل طيب. نجيب نومي، هذا الرارنج العراقي نتعصره. هسه نجيب لنا شوية دجاجة. هاي من حلوك حلوك حلوك. طيبة شباب. شباب، متابعة و like واكسب لور. قناة باليوتيوب ما بقى لها شيء وتوصل 100,000. وصلونا باليوتيوب 100,000 مشترك، وبالتيك توك 1,000,000 متابع. قولوا bye bye.